كل شيء معاكم ان شاء الله راكم لاباس، صباح الخير. درناكم على سي كريم، مرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بزاف. جبنا لكم nouveau arrivage تاع حوايج العيد، مرحبا بكم. درنا لكم دوك ليامات فيديو خفيف، دوك راح نوريو لكم واش جبنا لكم كلش. مرحبا بكم، نسبقوكم بحوايج اختصاصيه للعيد، ما تكسريش راسك خلاص، ودرت لكم فيها promotion حوايج ما شاء الله. الله صح، نسبقوكم بالكراون هذا 4 pièces، modèle تاعهم ما شاء الله. ها هذو تاع العيد ان شاء الله مليح. عندك واحدة، ها عندك زوج، عندك ثلاثة، عندك أربعة. هذا quatre pièces درنا لهم 70. وعندي هذا الموديل، ها هذا الموديل، واحد زوج ثلاثة، درنا لهم 55. عندي هذا مليح، هذا الحوايج دوارة تاع العيد، الراس تاع العيد، كلش درنا لها 10,000 للحبة. هذا الموديل هاك تشوف فيها style bagnio 10,000. زين عندنا شي كبيرة هذه 25,000، موديل تاعها ثاني ما شاء الله، بلاستيك هايل. الكبيرة هذه درنا لها 30,000 كما راك تشوف فيها، كبيرة ثاني مليحة تساعدكم. هذو الحوايج كل تاع العيد، حوايج ما شاء الله. زين ها voilà بينا منين اللي ما عندي برك voilà. عندنا هذه الهايله، هذه الهايله عندها promotion ما شاء الله في الشباب، هايلة هايلة بالبزاف. هي شوف هاي كيفاه دير، المهم راكم تعرفوا كيفاه تخدموا بها. هاي ال partie الاولى، deuxième، troisième، quatrième، نخرج لك des tranches الاخر خلاص. فيها المطارق تاع شوية تاع حفل وتخدم لك هكذا. السومه تاعها درنا لها بها 25,000. ها زيد اروح. عندنا المواس، المواس انواع واشكال، المواس الصغار الكبار ال moyens الحومر، هذو تاع البيسيار، هذه العفسة تاع اللي يرزقوا فيها المواس ثاني متوفرة عندنا. المواس ما نحكيلكش، هذه خليك انت خالتي تجي تخيري تساعدك باش كي تشوطي الراس تريقلي بيه كلش، تنظمي بيه، تقطعي هكذا des tranches تاع اللحم. الموديل هايل ما شاء الله. هذا ثاني ننصح به عمي اللي راح يذبح ويسلخ، ثاني موديل تاعو ما شاء الله المعوج هذا ماضي هايل. عندي في الحطب وعندي في البلاستيك، داير 15,000 للواحد. عندنا les modèles انواع واشكال. زيد حاجة المليحه بالبزاف، جبنا لكم البومبا، بومبا تساعدك ما تظل تعيي في روحك وما تتعب روحك. موديل تاعها ثاني ما شاء الله كيما راك تشوف فيها. بومبا عندي في الكبيرة وعندي في الصغيرة، voilà هاي الصغيرة تاعها موديل ثاني ما شاء الله. زيد المواس انواع واشكال المواس، وري لهم المواس بالعقل بالعقل، خليهم بشوية يتكبروا مع المواس الكبير كيما هكذا. ها هاو القبضة تاعو حطب. هذا عندنا الكبير، هذا كاين اللي يشتري شو القبضة ثاني تاعو في ال noir في الحطب، موديل ثاني تاعو ما شاء الله. ال prix ما تعبش روحك كي تجي ليا prix ما شاء الله، على بالك رانا بال prix ات بالبزاف كاين هايل ما شاء الله. عندنا شواق والحشاك ها في الكبير، هذا موديل في الكبير، وعندنا هذا الموديل في ال moyen كيما راك تشوف فيه، وعندنا الموديل هذا في الكبير في الثقيل، ربي يبارك راك تشوف فيه هايل. هذا normalement درنا له وقيله 200، وهذا درنا له 65 60، وهذا الموديل درنا له 100,000. voilà زيد عندنا حاشاكم المغزل، هذا زوج ب5,000، هذا زوج ب5,000 كيما راك تشوف فيهم، هذا زوج ب5,000. هذا المغزل مليح يساعدكم، هذا الحوايج الكل يساعدكم. وهذه عمي ننصحك بها ثاني، هذه تحطها عندك دير 40,000 كيما راك تشوف فيها، تحط فيها انواع المواس تاعك هكذا كيما راك تشوف لاصقين. هاي les modèles تاعها par exemple باش ما يجرحوش لي شاشره، ويحبوا ولادنا يشوفوك كيف يذبح، يشوفوك كيف الحاجة هذه تلصقها كيما راك تشوف فيها هكذا، تلصق انواع المواس اللي عندك اللي راح تذبح بهم. عندنا هذه العفسة ثاني، هذه دارت 20,000 مليحة للشوا كيما راك تشوف فيها هكذا، تقلب بها اللحم، تقلب بها اي حاجة، كاين اللي يقلب بها اللحم، هذا كاين كلش. عندنا هذا الاس، هذا الاس، وعندنا هذا ثاني متوفر ثاني عندنا هاي بزاف doublé كيما راك تشوف فيه. voilà هذا درنا له 20,000، وهذا درنا له 15,000، 10,000، هذا 10,000 موديل. وكاين اللي مازال هكذا، هذا العبسه ثاني بالخيط، ها هي كاين هكذا كاين هكذا كيما راك تشوف فيها. عندنا هذه المروحة هكذا، اي حاجة هذه ثاني تشعلي بها. عندنا المرفايه هذه حاجة خفيفة ثاني درنا لها 10,000. عندنا sachet congélation modèle هايلة، المطارق تاع الحطب ثاني حديد وحطب. عندنا ال marteau هذا تاع اللحم، يعني ال marteau هذا تاع اللحم naturel مش راح تكونجلي ولا ثاني هايل. زيد جبنا لكم chalumeau درنا قداش 60 70، chalumeau درنا له 70,000. ثاني موديل ما شاء الله، ننصحك به ثاني ما يتعبكش. استعملي gaz de ville، gaz قرعه، مع les bacs كيما تحبي تستعمليه كلش. عندنا سياميطو ثاني، موديل ثاني تاعو ما شاء الله. عندنا هذا روعه، ربي يبارك. بخير. هايل. عندنا هذا الموشع ب électricité، ننصحك به، موديل ما شاء الله روعه، راه ماشينا داير سيكسي. عندنا هذا style ثاني، style chargeur. وعندنا هذا style modèle ثاني ما شاء الله تاعو بالبزاف. ها لا راسي 5 10 وبدا اتكل على ربي سبحانه. هايلة، موديل تاعها هايل بالبزاف. عندنا المطارق هذا درنا لهم 15 الف هكذا كيما راك تشوفين، 13 pièces بذراعهم خطاب وكلش، درنا لهم 15 الف. عندنا تاع الحديد هذو 20 الف كيما راك تشوف فيهم لل paquet. عندنا هذه المرضايه، هذه راهي شاني ما شاء الله، ثاني تساعد عمي كي يحفاو لك المواس والله هكذا يتساعدك ثاني روعه. هاي كانت 40,000، انا صولديناها درنا لها غير 30,000، حاجة مليحه. الشوايات ثاني راهم متوفرين، الباربيكيو، الشوايات كاين شوايه صغيرة هكذا style تاعنا تاع local، كاينه هكذا. عندي الباربيكيو هذه 480، عندي تاع électricité، عندي هذه اللي تطبق ثاني موديل تاعها ما شاء الله، درنا لها 300,000. البومبا بلا ما ننساوها، زيد المنشار انا درناها. القطعات هذو ساير العام يمشيو ان شاء الله، رانا جبنا لكم قطعات باهيين surtout النوع هذا في الخشينه، ربي يبارك، هذه تقدر حتى تقطع عليها اي حاجة روعه. زيد موديلات ما شاء الله. شوية انا قلنا كاين اللي حاب يدير خرجه مع دارو ان شاء الله في الايام تاع العيد وهذاك ثاني مليحة عمي، ننصحك بها ثاني. هذه موديل تاعها ما شاء الله، شوية فيها الكبيره، المدوره، الصغيره، ال moyen، اي حاجه. وعندي حاجة اللي جبتها لكم promotion بزاف، هذا عندك الفحم فيه 2 كيلو ب 30,000، حاجة روعه ما شاء الله كيما راك تشوفيه. انا كنت عامل نديو منه للدار تاعنا، والله غير يشعل هايل ما شاء الله روعه. في 2 كيلو كيما راك تشوف فيه، الوزن الصافي تاعو 2 كيلو، درنا له 30,000، حاجة ما شاء الله. خويا مرحبا بكم، شرفنا حضوركم بالبزاف. محلات بريشه وشورى عندنا جديد، ورانا لاتين بالاجواء تاع العيد هكذا. مرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بالبزاف، تهلاو في رواحكم.